Salut les amis, j'espère que vous allez bien. Je vais vous partager avec vous l'expérience de livre bowling de Tamaris. Alors, je vais vous montrer rapidement la localisation. Les gens qui viennent de Casa, je pense qu'il y a une trek. Voilà, une fois que vous avez le McDo de Tamaris, c'est comme le trek Nijan. Et voilà, comme je vous ai dit, nous allons directement à Tosnal. Nous allons faire le rond-point et nous allons jouer. جامي لعبت شو بغيتو تاكلوها هو السيد هنا كيدير لي بروشيت. بون انا ما ذقتش الصراحه الماكله ديالو حيت فاش كنا جايين بان ليا KFC في الطريق ودونك سي فين اوبورتونيتي ا نو باغاتي غيساليت مشيت كليت KFC. بون فوالا مع لونطري كتدخلوا كتلقاو واحد ليسباس دو جو ديال وليدات الصغار. Bah de toute façon, je suis pas intéressée par ces délouillades rares, juste pour le bowling. Voilà, il faut voir les combes de chauffe space qui fait des. Bon voilà, le bowling qui est au premier étage, on a rien de le dire. عرفتي فو بوفي با ايماجيني شحال كان عامر مع فريمون سيتي ان سامدي وكلشي خارج داك النهار يلعب البولين. بون استغليت الفرصه انني نصور لكم لي زالونتور هنا وتشوفوا حتى لي جو اللي كاينين جوست اكوت. بون اول حاجه غادي نمشيو نخلصو لو بري ولا داير 70 درهم الوغ 60 درهم. الناس اللي كانوا ديجا كيمشيو ليه راه كان غير 65 ودابا راه زادو فيه زعما دوبي ان راه من البداية العام هو موجود فيه. بون فوالا غادي نخلصو غادي نتسناو اللوبه ديالنا حيتاش الدنيا عامره. اي جون بروفيت بو فو كونسيي دو نو با فينير سامدي. بون اول حاجه غادي نلبسوا لي شوسور دو بولينغ. المهم هادو ما تيكونوش فحال السبيبطات العاديين ديالنا, هادو عندهم دو فونكسيون فريني اي غليسي. الوغ اون غليس افيك لا سيميل دي بي اي اون فرين افيك لي تالون دي بي كيف ما كيبان سور لا فيديو. المهم هادو سبيسيفيك بور لو بولينغ. بون فوالا لي زامي كيما كتشوفوا دايرين اون نوت كوم كوا ما يمكنش تدخلوا لا بيست الا ما لبستوش هذيك الشوسور داك السبيبي. لا بيست راه هي هاد البلاصه اللي كنلعبوا فيها وتيكونوا فيها دي نيميرو, يعني اون فوا كتخلص تيقول لك باغ اكزومبل غادي تمشي تلعب في لا بيست نيميرو 12 بحال هكا. ها نتوما راه يقد يلعب واحد كونتر واحد ولا اون ايكيب باغ اكزومبل فيها دو بيرسون كونتر دو بيرسون اي انسي دو سويت. المهم كل واحد كيكون عنده الحق في دي بارتي اي كل بارتي كيكون عندك الحق تلعب دو فوا فيها. وهادو راه سو سون دي بول باش وكيكون فيهم لي ترو باش كتقدر تحكموا بهم في يديكم. سي بون يون باسو تير لا بول راه كطيح لينا هادوك القرعات سميتهم ديكي. بون لي زامي فاش كتلونسيو لا بول وما كيطيحوش لكم لي كي كاملين وكتعاودوا تلونسيو لا بول وعاد كيطيحوا لكم كاملين كتسمى سبير, سيتادير نجحتوا بدور الاستدراكيه. بلا طاحوا لي كي كاملين من المره الاولى كتسمى سترايك. il faut juste faire attention لهاد الخط اللي هنايا الا قصتوه راه ما كيتحسبوش لكم لي بوين كو سا سوا ربحتو ولا لا. Et voilà les amis, c'est la partie d'Yana et malheureusement Anna l'a perdu. Et le pire c'est que Gna, avant même de le boule, il a dit que c'est lui qui allait la prochaine activité. Pas de soucis, abonnez-vous à la chaîne Yana YouTube pour faire le jazz. Je vous souhaite comme gal jadid ou j'espère qu'on a comme le bon plan de cette fois-ci. Restez connectés, plusieurs activités seront partagées prochainement. À très bientôt.